أيضا من فوائد الليمون أن العناصر والمركبات الطبيعية المتوفرة فيه تساهم في منع الالتهابات المكونة للخلايا السرطانية، وكذلك العمل على القضاء عليها. الليمون مفيد جدا لنزلات البرد والسعال ومشاكل الجهاز التنفسي كالسعال والربو، وذلك بسبب احتوائه على فيتامين سي الذي يعد أحد مضادات الأكسدة القوية. أما بالنسبة للزنجبيل فحدث ولا حرج عن فوائده، فهو يساعد في علاج الغثيان وآلام المعدة، ويعمل كمسكن طبيعي للآلام والالتهابات، كما أنه يساعد في تخفيف آلام الدورة الشهرية. يساعد الزنجبيل أيضا في تخفيف آلام الظهر والمفاصل، ناهيك عن فوائده الرائعة في علاج نزلات البرد والحساسية الناتجة عن الأجواء الباردة.